عمرك لاحظت إن في ناس بتخرج من رمضان مختلفة تماما، أهدى وأقوى وعندهم سيطرة على حياتهم؟ وفي ناس تانية بيخلص شهر رمضان وترجع لنفس الدوامة ونفس العادات. السؤال هنا، الناس اللي بتتغير في شهر رمضان عملوا ايه غيرنا؟ هو ده موضوع فيديو النهاردة. بص يا سيدي، رمضان بيعدي علينا كلنا بنفس الطريقة تقريبا، نفس ال30 يوم، نفس الصيام، نفس الأذان، نفس الفطار. ولكن الغريب فعلا إن النتيجة مش واحدة. في ناس بعد شهر رمضان تقول أنا اتغيرت، بطلت عادة سيئة، اتعودت أصحى بدري، قربت من ربنا، بقيت أهدى، بقيت أقدر أركز أكتر. وفي ناس تانية أول يوم بعد ما رمضان يخلص بترجع لنفس الحياة القديمة، نفس السهر، نفس الضياع، نفس التسويف. طب ليه؟ يا جماعة الفرق مش في رمضان نفسه، الفرق في الطريقة اللي بنتعامل بيها مع شهر رمضان. خليني أقول لك الفرق الحقيقي. الناس اللي بتتغير في شهر رمضان ما بيعتبروش شهر رمضان موسم مؤقت، ولكن بيعتبروه فرصة تدريب. يعني ايه؟ يعني لما يسيطروا على الأكل طول اليوم بيفهموا إنهم يقدروا يسيطروا على أي عادة تانية، ولما يقدروا يقاوموا الجوع والعطش ساعات بيعرفوا إنهم يقدروا يقاوموا التسويف، ولما يلتزموا بالصلاة بيتعلموا معنى الانضباط. هما مش بيصوموا بس عن الأكل، هما بيصوموا عن الكسل والتشتت والعادات اللي بتسرق كل حاجة في حياتهم. لأن كل يوم في رمضان بيحاولوا يغيروا حاجة صغيرة، مش حاجة كبيرة. ممكن يقلل وقت الموبايل، بدل ما بيقعد عليه وقت طويل بيقعد عليه شوية، يقرأ شوية كل يوم، يصلي بخشوع أكتر، يقعد مع نفسه يفكر في حياته. حاجات بسيطة فعلا، ولكن لما بتتكرر 30 يوم بتعمل تغيير حقيقي. يا جماعة شهر رمضان مش شهر بيتغير فيه العالم، شهر رمضان شهر بتتغير فيه انت لو استخدمته صح.